হাল তারিফু মাম বাশশারাহুন্না নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বিল জান্নাতি মিনান নিসা খুয হাযিহিল ফায়দা ওয়ানশুরহা। خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب أخرجه البخاري ومسلم. رقم الحديث فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة سيدة نساء أهل الجنة. أخرجه أحمد. رقم الحديث حفصة بنت عمر رضي الله تعالى عنها كما جاء في الحديث الشريف لا تطلقها فإنها صوامة قوامة وهي زوجتك في الجنة. أخرجه البزار. رقم الحديث أم سليم بنت ملحان رضي الله تعالى عنها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم دخلت الجنة فسمعت كشفة فقلت ما هذه قالوا هذه الغميساء بنت ملحان. أخرجه مسلم. رقم الحديث أم زفر المرأة السوداء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله أن يعافيك قالت أصبر. أخرجه البخاري. رقم الحديث أم حرام بنت ملحان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أول جيش من أمتي يغزون البحر قد أوجبوا. قالت أم حرام قلت يا رسول الله أنا فيهم قال أنت فيهم. أخرجه البخاري. رقم الحديث